كارثة وسط مدينة قديمه. شوفوا على حاله كي دايره، هجوم ديال الافارقه، الشرابات، المخدرات. يعني ولاد المدينة ما بقاوش كيستحملوا. قال كيفاش السر؟ من راس الراس يكونوا 20 واحد، 30 واحد، من راس الراس، لكن عن الجوانات والشراب. الشراب ولا رب لي الشرابات والتبزنيز. كل ما ديالهم، كل ما ديالهم. انت كتكون en face معاهم هنا؟ راه الشرجم ديالي راه هو. الا ما نهضروا مع المسؤولين حتى شي واحد ما بغا يتصنت. الشجر كيطيح بوحدو، ها الشرابات، ها الزبله، الاوساخ. عرفتي وليتي تدوز من هنا تيخص معاهم روينه. من هنا. وليتي بغيت تخافوا ندوزو من هنا. وانتم كولاد الدرب يعني هنا؟ حنا ولاد الدرب وداك الشيء معاهم روينه. حنا ماشي خايفين منهم. ماشي خايفين منهم. خايفين من المخزن. المخزن اللي درتي معاه شي حاجة ما يعقلش هذاك المخزن. حنا ما خايفينش منهم، حنا غنمشيو حنا للحبس، غنولوا حنا معاهم. ماشي عليك المخزن. غنولوا كازينهم هنا. ضارب معاه هو وغيجي نخزن يلقاك انت مضروب وهو مضروب، وغيخليه هو يمشي ويشدك انت وغيقول لك مونتي انا كضربتيه، وهما واحد جوج، هما واحد. كاين كاين المقدميه، كاين اللي عطا الله. كندوي الشي راه الصباح واجي في الليل اخويا تشوف الهربه. كارثة يا صاحبي. ما كتخافوش على وليداتكم هنا الصغار؟ وانا خايف عليهم. نقولوا شنو نقولوا دابا؟ حنا راه قادين براسنا. انا قلت عطينا المخزن، عطانا شي كارطه، يدير كل واحد يعطيه كارطه، يقول لك اللي يبان لك شدوه جيبوه لينا. والله ما يبقاو هنا. نقيوها. ما يبقاوش هنا. المخزن ما معاناش. كيبيعوا هنا؟ شنو كيبيعوا هما هنا؟ واخويا بلا ما نقول اللي بغيتي يا أخويا. كلشي كيتباع هنا. ترى ولد البلاد ما كنتش عايش طاليان، ترى كلشي كيتباع هنا، بقى الناس السلاح ما كيتباعش. الله يرحم. السيد هذا هو الشرجم ديالو. الشرجم، كنت غتطلع مسكين جارو. تما عنده بنياته باقيين صغار، يكون ناعس بدا يسمع الهضرة الخايبة وهضره الناس. شنو هي؟ الشرابات. شنو هي هذه؟ حيت هما تعلموا العربيه، تعلموا العربيه، هما راه ولاو كيدويو بالعربيه. الشراب والغوات وهذه و12 في الليل وهذه. شوف الاخر كيف يقول، زومي شوفي كيف يقول لنا. شوف. لا سومي ما شوف. دابا غيبداو دابا. وفين سكنوا؟ سكنوا في الديور اللي ريبوا هاد الناس هادو. يعني الديور ديال المدينة القديمه. سكنوا لهم. يعني الديور ريبين وهاد الشجرة. راه صاحبي هذه راه كارثة هذه بحد ذاتها، هذا راه كيهدد المستقبل ديال البلاد. راه حشومه بعيب وعار انا مني بحال هاد الناس اللي هما كيتجمعوا بالكتله وكيسبوا مشاكل وضرر كبير للساكنه. فكما كتعرف راه في غضون الاشهر اللي مرت راه كانوا هجموا على الناس ديال زناتة، ويومين دابا راه تقريبا يومين راه كانوا الناس ديال الدار البيضاء ولا السيمان اللي حدا المحطة، راه كان كسر ديال الزجاج ديال السيارات، كان مشاكل كحلة، كيتم سرقه المواطنين، كيضرب المواطنين. فاللي بغيت نقول الا كانوا هاد الناس غادي يجيو للبلاد ويخربوها فكنتم كنطلب انا من السلطات المحلية ان تم الترحيل ديالهم، ولكن الا كانوا جايين على اساس الخدمة والقرايه فمرحبا بهم. غير حاجة واحدة خاص تسوي الوضعية ديالهم باش تعرف الهوية ديال كل واحد. اذا هنا راه الاكثرية ما عندهمش الهوية، فالعيب والعار ان راه واحد كيجريسي كيوصل كيمشي وسط امه ديال الافارقة، فهاد الشيء ما تعرفش شكون. اذا راه كتعرف راه وقع مشاكل كبيرة، وقعت في الداخلة، وقعت في العيون، وقعت في كازا، وقعت في الرباط، وقعت في طنجه، وقعت في مارتيل، وقعت في فنيدق. فهذه خاصهم ياخذوا واحد بعين الاعتبار ان هذا راه تيهدد مستقبل البلاد بكل صراحة، هذا الشيء كيهدد مستقبل البلاد. فالشكر الموصول للدرك الملكي والقوات المساعدة وكل السلطة المحلية بكل مكوناتها، كذلك مثل الوقاية المدنية، donc اللي هما جاوا بواحد السرعة وشتوا هاد الكارثة الكحله اللي كانت هنا، المئات ديال الافارقة. كيفاش تقبلت هذا الخبر في حقيقتك ديال هذا الشيء اللي وقعت الصباح؟ الناس الله يرحمهم. فحشومه وعيب وعار ان تكون هذه التطاحنات، هذه راه ولات حرب بيناتهم، حرب. راه مني كتعرف راه كاين، راه انا قريت في واحد ال article راه قتلوا واحد الواحد في الداخلة البارح، واحد مات في الداخلة، شكون اللي قتلو؟ الله اعلم، افريقي الله اعلم شكون قتلو، الله اعلم. donc راه هنا فين كنقول لكم خاص الا هاد الناس جايين هنا على غرض انهم يخدموا ويسويوا الوضعية ديالهم وانهم يقراو فمرحبا بهم، فلا كانوا غيديروا لنا هاد المشاكل فكنتمنى ان من السلطة المحلية، ولا كنتمنى ان من الناس المسؤولين ككل انهم يديروا حل لهذه المسالة. احنا مقبلين على تظاهرات كبرى، فاش غيجيك اجنبي ويضربوا لك واحد افريقي ما عندوش هوية راه كارثة، راه غتسبب مشكل في البلاد، راه غتسبب مشكل. فكيفاش هادو تجمعوا المئات، كيتجمعوا مئات ديال الافارقة في مكان واحد، فهي تطرح عده تساؤلات. وبالنسبة للسيردون اليوم شنو انا جاو انهم قاموا بالاخلاء ديالهم، كيفاش جاتك هذه الحملة هذه؟ فحمله راه هي بادره طيبة، ولكن كون على يقين راه كاين اللي غادي نهضروا بموضوعية. راه هاد الناس راه من الصباح هما في العذاب، راه هاد الناس الله يحسن عونهم وغادي يباتوا هنا، فعلاش غادي نوصلوا هاد الناس لهاد الطريقة؟ فعلاش غنوصلوا لهاد؟ هادو راه ولادنا، اولاد الشعب هادو، راه ماشي هادو، راه ماشي هادو، ولاد الشعب. راه هاد القوات المساعدة ولا الدرك الملكي ولا راه ولاد الشعب، فلا تقاس واحد منهم راه بقى تقاس الشعب، راه تقاس واحد منهم راه تقاس البلاد. راه هادو هما المشعل ديال البلاد اصاحبي، راه حشومه، راه حمات ديال الوطن. راه كتما تشوف الهجوم اللي هجموا، راه كيما شتي هذا الشيء اللي كان وقع في كازا، في راه ماتوا ناس، راه تجرحوا ولادنا، راه المشكل كبير اصاحبي، راه خاص الحل، فراه خاص الحل. فكذلك كنشكروا الدرك الملكي والقائد الجهوي للدرك الملكي من مدينة المحمدية اللي هو واقف وساهر. فتحيه اجلال مني اليكم انتم كصحافه، شكرا. كان قبل كان من الصعب ان اي مواطن انه يوصل لهذا المكان هذا. يعني انتم كما كتشوفوا بالصورة. راه مراد الشجر تا هو نشوف كاين شي واحد تما. اذا كما كتشوفوا بالصورة حضور القائد الجهوي. اذا كيطالبوا واحد الافريقي باش يغادر المكان. اذا كما كتشوفوا بالصورة صراحة رجل الدار كيتعامل مع صراحة بواحد الانسانية كبيرة من اجل اخلاء هذا المكان هذا. اذا كتشوفوا بالصورة مسؤولين امنيين كبار بالمنطقة كما كتشوفوا بالصورة. صافي صافي فهمت، صافي صافي نهاية. الو السلام عليكم. لا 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 ما عندناش، ما عندناش. نعاود نعيط لك واحد ال live، انا دابا نعاود نعيط لك. اذا بقاو معنا مشاهدينا الكرام في هذه المشاهد اللي كنقدموا لكم مباشرة من زناسنه وحده البيضاء. مشاهدينا، كما كتشوفوا الدرون من الفوق اللي كتراقب بطبيعة الحال الاماكن اللي فيها هاد الافارقة هذه. اللي قدامنا هو قائد الدرك الملكي، القائد الجهوي.